هي دي أخطر ساحة عالمخاليق شفرة الدباحة عالأرض العايشة المرتاحة اللي لا حيقوم زلزال. هنا أرض ثابت براكنها في حروبها بتطلع سكاكينها. يا هقولك ما انتم عارفينها مديرية تبقى معدية ما تسلمش عليا. عيني في عينيها وعينيها في عينيا تلبس ضيق وانا ركبي تزيق. طب ينفع كده؟ طب يرضيكوا كده؟ انا جدع ايوه انا جدع. لا في مرة حد مني اتوجع على لساني نطق بكلمة ورجع واللي يقول غير كده كداب. انا شرف في اي حتة ولا بتهز من اي جتة وفي اي بلد انا رجلي حاطة وليا في كل مكان. هات سيجارة جارة خد سيجارة جارة هات الولاعة خد الولاعة. هات سيجارة جارة خد سيجارة جارة هات الولاعة خد الولاعة. طب مسا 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 طب تاني مسا مسا سافر فرح فرح نعمل دماغ. أنا لو لمحته هينونو عايشها وبيحلو لازم يخاف من العو. فرعون دبحها من يومها هنا دولة وسلطة بتحكمها. لو فرقة هتخرب نردمها ووحوش بتثور على العيشة. العجب سوهاج الدولة اللي بتكسب أول جولة على كل الهيئات تستولى. على بيت تبقى معدية ما تسلمش عليا. عيني في عينيها وعينيها في عينيا وتنفض لي بتشوح لي متشردة. طب ينفع كده؟ انا جدع ايوه انا جدع. لا في مرة حد مني اتوجع على لساني نطق بكلمة ورجع واللي يقول غير كده كداب. انا شرف في اي حتة ولا بتهز من اي جتة وفي اي بلد انا رجلي حاطة وليا في كل مكان. هات سيجارة جارة خد سيجارة جارة هات الولاعة خد الولاعة. هات سيجارة جارة خد سيجارة جارة هات الولاعة خد الولاعة. أنا لو لمحته هينونو عايشها وبيحلو لازم يخاف تبقى معدية ما تسلمش عليا. عيني في عينيها وعينيها في عينيا عايشة الدور فاكرة ابوها دكتور اصله ده كان مشهور سواق حنطور.